العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري، نفهم بالعلم القرآن. هذا أحد أبواب أسوار القدس القديمة اللي هو باب العمود. باب العمود ويؤدي إلى الواد وإلى المسجد الأقصى وإلى قبة الصخرة وإلى كنيسة القيامة وأسواق القدس القديمة كلها من هذا الباب. عند المصاف ب10، كيس حياة مشكل ب10، رب الحدود ب10، كيس سكرات مشكل ب10، عند المصاف ب10، كيس حياة مشكل ب10. يلا على السلات، سلات الأكرة ب10، سلات البيت ب10. هواي يا بني. هذا باب العمود. مش من العلماء، لا رجل سياسي. هذا باب الحديد. طبعا مساحة المسجد الأقصى بجميع ساحاته بقبة الصخرة 144 دنم. هذه ساحات المسجد الأقصى يوم الجمعة تكون مليئة بالمصلين. هذا باب العمود.
وهذا باب آخر من أبواب باحات المسجد الأقصى، فيه متوضأ وفيه حمامات رجال ونساء. يسمى باب المطهرة. وهذا باب آخر من أبواب المسجد الأقصى، باب سوق القطانين. هذه أضرحة لفيصل الحسيني وعبد القادر الحسيني موسى كاظم الحسيني. وهذا مدخل المسجد الأقصى المبارك. ننتظر صلاة الظهر. هذه ساحات المسجد الأقصى المبارك. وهناك المستوطنون بحماية قوات الشرطة يجولون ويصولون في ساحات المسجد الأقصى. هاي هم المستوطنون. طيب
بناها على الميزان لا بلاش. هذه ساحات المسجد الأقصى المبارك. هذا المسجد الأقصى المبارك، وهذه قبة الصخر المشرفة. هذا منبر صلاح الدين الأيوبي الذي احترق عام 1968، وتم إعادة ترميم إنشاء منبر آخر، ومن هنا يتم إلقاء خطبة الجمعة من المسجد الأقصى المبارك ومن هذا المحراب. وهذه القبة احترقت أيضا وتم إعادة إنشاء ترميمها. وهذا مكان المؤذن الذي يردد وراء الإمام. خلف هذه الأقواس يقع حائط البراق الذي يسمونه اليهود حائط المبكى. حائط البراق الذي ربطت فيه البراق الذي أسرى بها الرسول صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى هذه البقعة الطاهرة خلف هذه الأقواس. هذا المسجد الأقصى، وهذه قبة الصخرة. المسافة بينهما لا تزيد عن 300 متر. هذا المسجد الأقصى. وهذه إحدى مآذن المسجد الأقصى. هذه قبة الصخرة، وهذا أحد أبواب المسجد الأقصى الذي يسمى باب السلسلة. العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يريد